تبارك الله على السي شعيب. الله يبارك فيك. كيفاش قضيتك؟ كي جاتني الحطه؟ اللهم بارك، الحطه ناضيه. وقول لي فاش خدمتي؟ ياك تا واعر، وعطي حمارك دابا، يلا قلع فاش خدام. غتكون خدمتها مع شي محامي ولا غتكون سرباي في شي بار، صافي غتكون شيفور ديال شي قايد. قربتي ليها ولكن زقلتيها با بوك. ماشي شيفور ديال القيد، شيفور ديال السيفيات، تمشي نوصلهم الشركات. ونزيدك انا راه طابع 366 CV، ديتهم على رجلي من عين حروده حتى لعين عوده. وهذا ال costume اللي تشوف فيه راه كاريه من با المختار، مخلي فيه la carte nationale ديالي. الا ما جبتوش ليه هاد الليلة نمشي للحبس. ومزيان السي شعيب، لعل وعسى يعيطوا لك شي شركة كتخلص مزيان. اودي السي بوكر، اش غنقول لك، ما خليت شركة ديال الفانيد، ما خليت شركة ديال الحليب، ما خليت شركة ديال ال câblage، حتى راه الصباطي حفاني. قلت لك اصاحبي راه غنمشي للحبس انا، راه الصباط راه كاري. ايه السي بوكر تضحك عليا، انت اللي جا معاك الضحك، ولكن انا اللي حمار اللي يدير في ال classe. سوق الصباط غدا راه عندي تراجيديا جديدة، الله يكمل معايا الطريق ولا غيخليني en panne.